يا ودي اش نقول لكم، واحد المرة حكيت مع ميسي، قلت له ودي نبيعو شي بهايم في السبت كزوله اللي قريب لحد مدريدو. ياو مشينا جمعنا البهايم، كنا السوق، ياو بدينا تنبيعو ونشريو، يا ودي داروا بينا الشناقه. واش نقول لكم، ما نحكيش اودي. 1500 درهم. دوزنا نهار يا جماعة ماشي بهيمات كيف ما قلت لكم، بعنا منهم خمسة. جاب الله هذا ما بقاو جوج. هذه شحال كانت كدير؟ ايوا بعنا وشرينا وضحكنا شوية وقصرنا، الله يعمرها دار صح. 30. وشرات البهايم دابا ما كاين غير مع ما سيدي سنين الحليب، سنين الحليب. هذه على مين؟ ولد العام واثنين، هادشي باش خدام. السوق ما كاين سوق. واش دايرة في السن هذه ديال؟